السلام عليكم، تحياتي لكم. ها ال petites villas ديال فم الواد ديال البلايا خوتي العزاز، تحياتي لكم خوتي العزاز. راه شي شوية ديال العجاج راه كاينه النزله عندنا شي شوية هنايا في الصحراء المغربية، باش تكونوا عارفين اخوتي العزاز. اثار الزين، الله اكبر. هذه هي فم الواد اخوتي، الدخلة ديال فم الواد. المهم خليكم مع هذا الفيديو ان شاء الله، غادي نشوفوا الطريق ان شاء الله ديال فم الواد. هذه في جنب البلايه، هذه البلايه في جنبها، هذه هي طريق فم الواد اللي كتدي لطرفايه. المهم خوتي العزاز، ها la plage اللي كيصوبوا جديد، ها هي هذه هي la place اللي كيصوبوا جديد اخوتي العزاز. راكم شفتوا الخرجه ديالي ديال من البلايه لفم الواد، حيت هاد البلايه راه مجاوره فم الواد. راه الساكنة اللي كتطلع على البلايه كتطلع على فم الواد، والساكنه اللي كتطلع على فم الواد كتطلع على البلايه. وهذه هي فم الواد اخوتي ان شاء الله اللي غادي تكون بحال العيون وبحال البلايه. ها الساكنة ديال فم الواد حتى هي التجهيزات حتى هي فيها ان شاء الله العمران وفيها الضحى. هما كيصوبوا la plage ديال فم الواد اخوتي حتى هي كانت صراحة الله. كنحيي هذا رئيس البلدية ديال فم الواد اخوتي العزاز. الطريق تبارك الله ما شاء الله والرحمن كي دايرة صوبوها ديال فم الواد، تبارك الله والرحمن اخوتي العزاز. مشكورين جبارا بزاف هاد المسؤولين هادو اللي كيسهروا على هاد البلاد، تحياتي ليهم بزاف. ولكن هاد جي تشوفوا التجهيزات ديال فم الواد حتى هي راه تلقى التجهيزات ديالها ان شاء الله، حتى هي غادي تبقى تبيع الاراضي ان شاء الله بحول الله ديال فم الواد. هاد ال message اللي كنوجه ال message للجاليه، هما البقعات رخاصين هنا في فم الواد وفي البلايه وفي العيون. وانا كنقول لكم فم الواد ها هي فم الواد كاملة، هادي هاد التجهيزات كاملة تبارك الله والرحمن. هادي هي فم الواد اخوتي مجاوره البلايه، البلايه هادي هي فم الواد اللي مجاوره البلايه. هاد التجهيزات اخوتي ديال الضحى ديال العمران صحراء شركات، راكم عارفين اخوتي العزاز. هادشي هذا تبارك الله والرحمن، ها هو اللي شاري شي حاجة راه كيكون، ها نتوما اللي شاري شي حاجة كيكون عاطي العربون فيها ومخلي له المسائل ديالو، والبقعات هما مجهزين ناضيين حتى يعطينا التصريح سعادة المسؤول رئيس البلدية ديال فم الواد ان شاء الله. ونصوروا هادشي هذا، نصوروا هاد البقعات ونصوروا هاد فم الواد، حيت انايا راه يوتيوبر سياسي ناشط سياسي ملكي، عضو من الحركة من اجل التواصل والتربية على المواطنة مغاربة العالم. كنشرف بلادي وبلادي كتشرفني، ومن حقي ندير اي فيديو ونبين استثمارات ومنتوجات. وتبارك الله والرحمن الصحراء المغربية مشات بعيدة بزاف. هذه هي فم الواد اخوتي الا كتسمعوا فم الواد العيون، باش تسمعوا فم الواد، حيت هذا البحر هذا راه فيه واد في جنبه، واد بحال واد الساقيه الحمراء واد الذهب، هذا فم الواد. هذه la brigade اخوتي العزاز اللي كتشوفوها قبالتكم، la brigade جديدة حيت حيدوها la brigade الاولى داروا la brigade جديدة. تحياتي الناس la brigade، الامن ديالنا الله يطول في عمره هو اللي كيحمي الصحراء المغربية. البراجات تبارك الله والرحمن، هذا الدرك الملكي والامن الوطني. هذه اخوتي هي فم الواد اللي كتشوفوا على عينيكم تبارك الله. هذه راه مجاوره مع العيون، بجنب العيون، من العيون للبلايه 25 كيلومتر، وفم الواد بعيدة علينا على البلايه تقريبا بشي 10 كيلومتر. هذه هي فم الواد اخوتي العزازين. هذه الساكنة ديال فم الواد، تحياتي لهم هذا المنبر. الساكنة ديال فم الواد خوتي العزاز راه فيها الفيلات وفيها ال petites villas وفيها الديور كيتسكراو، وهما البقعات اخوتي العزاز. بالمناسبة تشوفوا البقعات ديال فم الواد، هادو هما البقعات ديال فم الواد اللي كيتباعوا. راه حنا بغينا نلاقيو، حنايا الحمد لله بلادنا متقدمة، وبغينا نلاقيو فم الواد مع العيون، والبلايه مع فم الواد، والترومه مع البلايه. وهذه هي الصحراء المغربية اللي كتشوفوا على عينيكم اخوتي العزاز. والقافله تسير وكلاب تغني الراي، الكلاب كينبحوا علينا، والصحراء بلادنا الحمد لله، اللهم بارك وزيد في ذلك. حنا ما على بالنا بشي كلب يبقى ينبح علينا، حنا راه رجاله ونموتوا على بلادنا. هذه هي فم الواد اخوتي العزاز اللي كتشوفوا على عينيكم، هذه هي الساكنة ديال فم الواد. الناس ديال فم الواد تحياتي لكم من هذا المنبر، راني عارفكم غتشوفوني في الفيديوهات. ها هما خوتي الاشغال اخوتي العزاز، ال matériel ديال الاشغال ديال البناء ديال فم الواد، الموقعات، الاراضي، التجهيزات، الضحى، العمران، الرايات ورفرف اقاليم الجنوبية الصحراء المغربية. تبارك الله الرحمن، ها الراية ترفرف اخوتي العزاز. ناس فم الواد تحياتي لكم بزاف، المسؤولين ديال فم الواد تحياتي لكم، رئيس البلدية والاعضاء ديالك تحياتي لك، راك بينتي فم الواد وغاديه فم الواد وحنا معاك وكمل. اي مسؤول اللي كيسهر على هاد البلاد، اللي يخدم هاد البلاد وبين الخدمة ديالو للشعب المغربي والجاليه، وكتقدم بلادنا الميزانية ديال الدولة، ماشي الميزانية ديال شي مسؤول ولا هادي، راه الدولة ملي كيتحط شي مشروع راه كتحط الميزانية وكتدرس هاد الشيء هذا، حيت كاينين مسؤولين اللي مختصين في هاد الشيء، المهندسين، وكاين سعادة الوالي الله يطول في عمره عبد السلام بكرات، والسلطات الامنية والدرك الملكي والامن الوطني. تحياتي لهم هذا المنبر، مشكورين جبارا الصراحة الله، احنا كنفتخروا بكم وكنقولوا لكم كملوا، حنا معاكم، كحنا ناشطين سياسيين، كحنا فائلين الجمعويين، جمعيات ديال الحركة من اجل التواصل والتربية على المواطنة مغاربة العالم، وجمعيات ديال حركة الشباب الملكي، حنا معاكم في السراء والضراء قلبا وقلبا. نتوما ديروا الخدمة ديالكم وحنايا صناع المحتوى نبينوا الخدمة ديالكم، واي مشروع حطيتوه ممكن توريوه لنا ونعرفوه وتعرفوه علينا باش نبينوا المغاربة الاحرار الجالية. وخليكم مع هذا الفيديو، السلام عليكم، غنرجع لكم ان شاء الله. اخوتي العزاز، هذه هي طريق طرفايه، هذا ال rond-point هذه كدور على اليسار، هي طريق طرفايه باش تعرفوا شنو كاين. شوفوا تبارك الله على rond-point ديال الصحراء المغربية، طريق طرفايه ان شاء الله بحول الله. هذه هي طريق طرفايه اخوتي العزاز باش تعرفوا شنو كاين. هذه هي الطريق ديال طرفايه، الطريق انا غادي ندور لكم مع الطريق طرفايه وغادي نوريكم طرفايه، غنوريكم الطريق ديال طرفايه اللي كيمشيو لها اخوتي العزاز. هي هذه الطريق ديال طرفايه اخوتي العزاز. انا غادي ندور في حالاتي اخوتي العزاز، غير بغيت نوريكم الطريق ديال طرفايه اللي كيمشيو لها الناس طرفايه. تحياتي لكم المغاربة اخوتي العزاز، هذه هي الطريق ديال طرفايه اللي كتشوفوها. انا غنرجع بحالي، انا راجع للبلايه ديالي لفم الواد. هذه هي الطريق طرفايه وفم الواد، الطريق ديال طرفايه كتدخل على فم الواد وكتدخل على طريق العيون. ملي كتكون غادي للعيون كتهبط الطريق عاود ديال طرفايه اللي داروا l'autoroute. هذه هي الطريق وحده كتدي، هذه كتدي العيون مباشرة. بالمناسبة اخوتي العزاز باش تعرفوا الصحراء بلادكم، هذه الدويرات اخوتي العزاز اللي سمعوا باش تعرفوا شنو كاين. هذه الدويرات فيها ديور شي شوية الساكنة القديمة في 75، الناس اللي حروا هذه البلاد فيها غير المغاربة هنايا والصحراويين. هذه الدويرات، لا تسمعوا الدويرات المغاربة اخوتي العزاز، هذه هي الساكنة ديال الدويرات. الدويرات لا تعرفوا الدويرات وتسمعوا الدويرات، هذه هي فم الواد، طريق الدويرات اللي كتطلع العيون. هذه هي الدويرات اخوتي العزاز. بالمناسبة الراية ترفرف في اقاليم جنوبيه الصحراء المغربية، la brigade القديمة اللي كانت هي اللي فيها هذه الراية كترفرف. التصفيات ديال الماء خوتي العزاز ها هي فين هي، بحال اللي كاينه في البلايه، بحال اللي كاينه في فم الواد. ها هي خوتي بالمناسبة باش تعرفوا شنو كاين. انا حميد الفاسي كانوا الصحراء المغربية نوريها لكم وشوفوا الطريق طريق ال chantier تبارك الله شوف كي دايرة، وشوفوا كي دايرة الخدمة، وشوفوا الامن والامان، وشوفوا الاستقرار اخوتي العزاز. هذه هي الدويرات، لا تسمعوا الدويرات. بالمناسبة الدويرات هما هادو. الطوبيس اخوتي العزاز غادي تشوفوا الطوبيس، احسن طوبيس جاي. شوفوا الطوبيس ديال الصحراء المغربية ديال العيون، الدويرات فم الواد البلايه. شوفوا الطوبيس كي داير اخوتي العزاز، هذا هو الطوبيس ديال العيون، ما كيخلي حتى جهة. ها هو في العيون، ها هو في فم الواد، ها هو في الدويرات. هذه الطريق اللي كتشوفوا اخوتي العزاز كتطلع للعيون هذه، وحده كتهبط البلايه. هذه ديال فم الواد، هذه كتخرج الطريق ديال فم الواد كتخرج العيون direct. دويرات اخوتي العزاز هذه راه عندنا المنزلة، عندنا الريح شي شوية، راه 4 ايام ولا 5 ايام ديال المنزلة كاينه اخوتي العزاز. البحر راه هايج. والبطوات كاملين السفن راهم دخلوا باش ما يخلقوش شي مشكل في حياتهم ويغرقوا وكذا، حيت راه كاينه النزله. المهم خليكم وتحياتي لكم. والجزء الثاني ان شاء الله غادي يكون جزء جوج، الجزء الاول هو هذا الفيديو، والجزء الثاني هو جزء جوج. الفيديو الثاني ان شاء الله اللي غادي يكون في الدويرات فم الواد الداخل ان شاء الله. غادي نبين لكم فم الواد الداخل، عاودي غادي تشوفوا فم الواد الطبيعة عاود خضوريه، غتشوفوا الفرم ديال العروبية بحال العروبية. هادشي هذا البلاصة اللي غنوريكم بحال العروبية. تحياتي لكم.